هل تقدر تدخل كلية طب وتبقى دكتور قد الدنيا من التعليم الفني الصناعي ولا لا؟ ده اللي ان شاء الله باذن الله هنعرفه في الفيديو بتاع النهارده. بس تعالى اقول لك الاول ايه اهم الكليات والمعاهد المميزه اللي انت تقدر تدخلها من التعليم الفني الصناعي. بما انك طالب في التعليم الفني الصناعي فانت تقدر تدخل كليات كويسه جدا نوعا ما، وتقدر تدخل معاهد كويسه جدا برضو نوعا ما. وطبعا كلنا عارفين ان اشهر كليه ممكن تدخلها من التعليم الفني هي كليه هندسه. عندك كليات تانية كويسه زي كليه تعليم فني صناعي وكليه تربيه، وعندك كليه فنون جميله وكليه فنون تطبيقيه، وعندك كمان كليه اثار. الكليات دي باختصار ممكن تدخلها ولكن من تخصصات معينه، كل كليه بيبقى متاح ليها تخصص معين هي اللي تقدر تدخلها من خلال التخصص ده. انما طبعا كلنا عارفين ان كليه هندسه متاحه ليك لو انت في اي تخصص في التعليم الفني الصناعي. عندك بقى في الناحيه التانية فانت تقدر تدخل معاهد كتير جدا كويسه جدا من وجهه نظري، اولهم واحسنهم وافضلهم هو المعهد الفني الصحي. ولكن المشكله الصغيره في المعهد الفني الصحي ان انت ما تقدرش تدخله الا بس من التخصصات الكهربيه. وعندك بقى الناحيه التانية معهد مساحه ومعهد فن صناعي ومنشآت بحريه وكمان معهد بصريات. وطبعا برضو المعاهد دي كلها بيبقى متاح ليها تخصصات معينه تقدر تدخل من خلالها المعاهد دي، ما عدا بس معهد فن صناعي انت تقدر تدخله من اي تخصص انت موجود فيه في التعليم الفني الصناعي. طيب احنا كده خلصنا من الجزء الاول، ندخل على الجزء الثاني. عايز اقول لك حاجه، ان كليه هندسه زمان جدا ما كانش اسمها المسمى كليه هندسه، لكن زمان كان اسمها المعهد العالي الصناعي، علشان زي ما احنا كلنا عارفين ان كليه هندسه تعتبر كليه عمليه جدا وكليه صناعيه جدا. فعلشان كده هي كلية متاحة ليك في الدبلوم الفني الصناعي، تقدر ان انت تدخلها من اي تخصص انت موجود فيه في التعليم الفني الصناعي. طيب ندخل بقى على اهم نقطة في الفيديو بتاع النهاردة، والسؤال الاهم اللي بيدور حواليه الفيديو بتاع النهاردة: هل انت تقدر تدخل كلية طب وتبقى دكتور من التعليم الفني الصناعي ولا لا؟ الإجابة بالمختصر المفيد: كلية طب بتعتمد على المواد اللي هي بتخص مواد علم علوم، مش المواد الرياضية. وطبعا أشهر المواد دي مادة أحياء ومادة الجيولوجيا ومادة الكيمياء والفيزياء. وانت كطالب تعليم فني الدراسة عندك بتكون كلها متجهة للمواد الصناعية ومواد الرياضيات أو المواد العلمية الرياضية، عكس مثلا طالب ثانوية عامة فهو عنده تو اوبشن، ان هو ممكن يدخل علم رياضة أو علم علوم، فقدامه برضو تو اوبشن ان هو ممكن يدخل كلية هندسة أو كلية طب. وطبعا بما انك في التعليم الفني بتدرس بس المواد العلمية اللي هي تخص الرياضيات او تخص المواد الصناعية، وكمان انت ما بتدرسش اهم مادة اللي هي بتخص كلية الطب الا وهي مادة الاحياء في التعليم الفني، انت ما بتدرسهاش اصلا. فعايز اقول لك ان انت ما ينفعش تدخل كلية طب من التعليم الفني الصناعي. لو كان في اوبشن ان انت تقدر تدخل كلية طب من التعليم الفني الصناعي، اراهنك ان ما كانش في ولا واحد دخل ثانوية عامة. نفهم من الفيديو ده ان انت ما ينفعش تكمل كلية طب من التعليم الفني الصناعي، ولكن تقدر تكمل كلية هندسة من التعليم الفني الصناعي. وطبعا ده بكل بساطة بحكم المواد اللي انت بتدرسها في التعليم الفني مختلفة جدا عن المواد اللي الطالب بتاع ثانوية عامة بالذات تخصص علم علوم بيدرسها. يا ريت ان انت تكتب لي تحت في التعليقات وقول لي هل كلية طب احسن من كلية هندسة ولا كلية هندسة بالنسبة لك احسن من كلية طب، علشان اعرف تفكيركم عامل ازاي. وبكده يا صاحبي اكون وصلت معاك لنهاية الفيديو. ما تنساش ان انت تعمل لايك وتعمل اشتراك لو انت مش مشترك معانا في القناة علشان يوصلك كل جديد. بس كده يا صاحبي، يا رب يكون الفيديو عجبك. اشوفك ان شاء الله على خير في الفيديو اللي جاي. سلام.